ريت هو اللي هذا يقول له علاش هكاك، هذيك مسكينه مرا كبيرة كانك تزورها تو. الو. الو. عسلامة. يكذب. مرحبا، معاك عبد الرزاق المسامح لا، مش كريم. مش أهلا عبد وسهلا. الرزاق. اهلا وسهلا. هلا. انا الى جانبي جنات هنا ونحن نصور في المسامح كريم، وحكيت لي على وضعية الابناء متاعك. انا سؤالي، انت كأب علاش ما تصرفش على اولادك بعد وفاة لا. الوالد؟ سأل عني بيها شوي، ما عنديش وقت باش نضيعه معاك، وتو نسبك ونسب جنات معك ولا باش تخسر بالله ورسوله. سمعت؟ شكرا. سمعت هكاك يعمل لي انا كل ما impossible، ما نصدق. نهار لحد عيط للفارس قبيل، بربي عيط له سي عبد الرزاق يسترك، قول له ما حدش عمل فيك، انا يضربني أنا لازم يضربني. تسلم له الاولاد هذا. ليه يا ولدي؟ ليه؟ انا نحب نسلم له خاطر هو.